دا حنيف جعل الدين مشاق المدارس بعد الأغا أقبل بأن كمل دعاء كنا خلق أمين برضو بشغل أمين واي يقصر منزل من ندى يقول دعاء من وعلى ادعوا ربكم تضرعا وخفيا دا بخبل زي لقاعات زمان دعاء كبير بيقبل تكلم اجتماعي دعاء أمين درمنا والسراوي وقد حديث يبالي وصل خبر ودي دعاء الأمين درمنا والسراوي الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم انفعنا بالقرآن العظيم وارفعنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا قراءتنا وتجاوز عنا ما كان في تلاوة القرآن من خطأ أو نسيان اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار وعلى الوجه الذي يرضيك عنا واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا فاكتبنا على التمام وارزقنا أداء بالقلب واللسان وحب الخير والسعادة والبشارة من الإيمان اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل جزء من القرآن جزاء اللهم اجعلنا ممن يقيم حدوده ولا تجعلنا ممن يقيم حروفه ويضر حدوده اللهم اجعلنا ممن يحل حلاله ويحرم حرامه ويعمل بمحكمه ويؤمن بمتشابهه يا إله العالمين يا مجيب السائلين هب لنا منك رشادا وسدادا ويقينا رب كملنا بحفظ سهل القرآن فينا أعطنا ذوقا سليما وانثر القرآن فينا رب جودنا بحرف وانثر التجويد فينا أعطنا في كل حين أعطنا صوتا لطيفا وجميلا وحسينا اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إنا نسألك الصحة والعفة وحسن الخلق والرضا بالقدر اللهم اشفنا واشف مرضى المسلمين والمسلمات اللهم إنا نسألك شفاء من كل داء اللهم قنا عذاب الموت وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب النيران اللهم أدخلنا الجنة بغير حساب ولا عذاب مع الآمنين اللهم هون علينا سكرات الموت اللهم وسع ونور علينا قبورنا اللهم أدخلنا الجنة بغير حساب ولا عذاب مع الآمنين اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في ديننا ودنيانا اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها
من قول أو عمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك ولا العمل الذي يبلغنا حبك اللهم فقهنا وفقه أولادنا في الدين وحببنا إلى الناس اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا يا ذا الجلال والإكرام اللهم انصر المجاهدين في كل مكان اللهم انصر المجاهدين في كل مكان اللهم كن لهم وليا ونصيرا ومعينا وظهيرا اللهم أهلك اليهود والنصارى والهنود كما أهلكت عادا وثمود اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر يا قوي يا عزيز وصلى الله تعالى على النبي الرحيم وعلى آله وصحبه أجمعين آمين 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 برحمتك يا أرحم الراحمين استغفر وخبركم بسم لا موبايل بالي يا بالمشافة